وين اهلك؟ ها، انا قاعدين. وين هم اهلك؟ صار لنا 20 يوم. ينام بالشارع. دار شلون البيت؟ انا ابوي يشتغل. وين بيتكم؟ حي ساكن. هاي بساتين. ايش جابك هنا؟ ايش جابك هنا؟ انا كيف؟ شو تسوي؟ شو تسوي جيت؟ قوة دامي. منو جابك؟ انت وين كنت اصلا؟ تشتغل شنو؟ كنت اشتغل. ايش تشتغل؟ بالله ايش تشتغل؟ جدي وش الله. امك وابوك وين؟ بالبيت. هم يدزونك؟ لا. ها. هم دبوني. الله يحفظك استاذ هشام. هون انت تنام بالشارع؟ ايش قد صار لك تنام بالشارع؟ ها؟ 20 يوم؟ وين تنام؟ شارع المغرب. شارع المغرب. لوحدك لو وياك اطفال؟ وحدي. ما تخاف؟ ها؟ تخاف لو لا؟ والله زين. للمدرسة انت لو لا؟ اي، صف ثالث. مبطل لو بداوم؟ لا، كنت صف ثاني، نجحت الثالث. ايه؟ وعفت المدرسة لو؟ عرفت. ايش قد عمرك هسه انت؟ اني ايه؟ 9. وهسه شلون بالله؟ ها؟ تبقى يمنا؟ ها؟ زين اهلك ما يدورون عليك؟ لا، ما يدور. ليش؟ هم دبون بالشارع، شي يدور. وي حو حو حو، لك واحد مثلك يذبه. ها؟ انا لو عندي مثلك 1000 ما اذب. تدري؟ ستبقى يمنا ويا الاطفال بجد، تلبس لبس ملا حلو ونظيف، هسه نسبحك ونزين شعرك حلو، وبعدين نرجعك للمدرسة، بعدين نعلمك، بعدين نخليك تلعب، بعدين تتونس هنا، بعدين مو تعوفنا. قول والله ما اعوفك. يلا تعال خلينا نروح يم الاطفال.